السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواتنا وحبايبنا وحشتونا جدا. لعب منتخبنا مباراتنا امبارح وفزنا 1-0 بطلوع الروح. يعني مباراة الفرص الضايعة، فرص ضايعة بالكوم، فرص ضايعة بالجملة. بصراحة حسام ابراهيم امبارح فيه جمل متحفظة وفيه جمل المنتخب بيلعب عليها، بس كان في بعض العناصر لازم تكون موجودة. يعني التعليقات على الاداء امبارح ان في بعض العناصر موجودة في الدوري كان لازم تكون موجودة. يعني انت امبارح بتلعب بالشناوي وبكوكا وبرامي وبمنعم وبهاني وبتريزيجيه وبمروان وبزيزو وبصلاح وبمصطفى ومرموش. انت استبعدت امام عشان امام انت بتقول ان امام كان ليه تصريح قبل كده بيقول لك اصل انا نيجيري انا مش مصري. طب بالنسبه بقى لقفقفه مصطفى محمد امبارح، بالنسبه لشتيمه مصطفى محمد وطارق، احنا مش بنقول كده عشان تستبعد لاعب او تضم لاعب، بس ما دام مصلحه المنتخب محتاجه لاعب زي امام عاشور يبقى انت في حاجه انك تضم امام عاشور. راجل ما غلطش، يعني ما كان واجب انك تضم امام عاشور. انا اما في حاجات كده في حسام ابراهيم تصفيه حسابات ملهاش اي معنى وملهاش اي داعي وبتاثر على نتيجه المنتخب. امبارح فرص بالجمله، فرص بالكوم ضايعه، بس برضه انت محتاج خط نص كوير لعيب بينقل لك الهجمه بسرعه اكبر من كده. تلعب بكوكا تمام، غيرت بعد كده الراجل بتاع نادي الزمالك محمد شحاته تمام، بتجدد دماغ وناس سن صغير وناس منتخب اولمبي وموجود حسام عبد المجيد وموجود وناس، يعني انتوا شغالين وفي جمل موجوده على ارض الملعب تحسها في اداء المنتخب. الناس بتلعب وفي جمل متحفظه وشغالين. يعني عندك في الدقيقه 30 فرصه لعمر مرموش كانت من بدري 1-0. في الدقيقه 35 برضه فرصه لمصطفى محمد وضيعها بغرابه شديده. عندك الدقيقه 41 فرصه لتريزيجيه صنعها له محمد صلاح، يعني تشد علامه من المو، بس برضه تريزيجيه ضيع الفرصه لغايه الدقيقه 2 من الوقت بدل الضياع في الشوط الاول لما سجل زيزو من صناعه محمد صلاح. الماتشات اللي زي دي انت لازم تعمل فيها نتيجه، لازم تركب نفسيا على المنافس، تطلع 5-6 تلعب في مصر، تلعب في بلدك وسط جمهورك على ارضك 1-0 على فرقه زي دي. يعني انا بصراحه مستغرب والله. برضو الماتش اللي قبل كده بتلعب بنفس التشكيله مع الراجل مهاجم البنك الاهلي اسامه فيصل. يا جماعه في اساسيات في الكوره والله المفروض ما نتعداهاش، حتى لو كنت حسام ابراهيم، ده فيما يخص مباراه منتخبنا امبارح. بالنسبه لقرارات اللجنه الاولمبيه اللي الناس طلعت تقول ان هي ايدت قرارات لجنه رابطه الانديه في عقوبات النادي الاهلي درس الموضوع. شوف انا بشجع الاهلي، بشجعه مع الخطيب، بشجعه مع حسن حمدي، بشجعه مع محمود طاهر، بشجع الاهلي والخطيب ماشي صح، بشجع الاهلي والخطيب ماشي غلط. انا بدعم النادي الاهلي، ما بدعمش رئيس نادي معين. والنادي لو الاداره بتاعته والاداره القانونيه عنده لو مش عارفه ان هي بعد اللجنه الاولمبيه ما هترفض او هتقبل، هيكون في خطوه بعد كده انك تصعد للفيفا او تصعد للكاس او تعترض بطريقه ما وتصعد الموضوع اكتر من كده، يبقى انتوا كده بتلعبوا، يبقى انتوا كده بتهرجوا، يبقى كده اي كلام ملوش اي قيمه. بس خليك واثق 100% ان ادارتك كابتن محمود الخطيب والاداره في النادي الاهلي مستحيل تكون مش دارسه الموضوع. سواء اللجنه الاولمبيه ايدت قرار رابطه الانديه او نفته، حاجه من الاثنين. انا ما اظنش ان هي هتلغي المباراه او هتعيد المباراه يا رب، بس اظن الخصم ال3 نقاط بتوع نهايه الموسم ممكن فيها كلام، هنستنى وهنشوف. بس خليك واثق كمشجع للنادي الاهلي ان انت بتشجع بس النادي الاهلي، مش اداره معينه ومش اشخاص معينين. احنا مش زي الناس، احنا في الاهلي مش زي حد، احنا بنشجع النادي الاهلي لكيان النادي الاهلي، مش لاشخاص مهما كانوا هم ومهما كانوا اساطير ومهما كان قيمتهم في النادي. تمام؟ النهارده ان شاء الله في المباراه بتاعتنا ضد زد، الراجل زي ما قلنا في الفيديو بتاع امبارح مش هيذيع المباراه، هنحاول نوصل لقطات اذا كان في اهداف هنحاول نوصل لها وهنتابعكم وهنوافقكم اول باول باخر الاخبار. اخواتنا وحبايبنا دي كانت اهم واخر الحاجات الموجوده معانا، ادعمونا بلايك وشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، والسلام عليكم. سلام.